Cursed! Stay away! وقع بس. ايوه، او هروب كريتوس. تعالي. Your mind is troubled. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب، شو اخباركم؟ مثل ما شفتوا بالعنوان، yep، راح نلعب جزء الارتقاء. هذا الجزء انا نهائيا ما لعبته، لا خلف الكاميرا ولا قبل ولا هاي، اول مرة راح العبه وياكم، فلذلك خلونا نستمع على المقدمة مالته. okay، طبعا المقدمة مالته انا راح اترجم لكم اياها، وهي كلها سلسلة راح تكون مترجمة اصلا، يعني انا اترجمها. ان شاء الله تعجبكم، لا تنسونا من ال like والاشتراك اذا ما كنت مشترك وذاك جديد على القناة. Let's go. In the time before the Titans, before the gods of Olympus, a great battle was waged. The wrath of the primordials. The very beings who forged the earth raged out of control for an eternity. For an eternity. Okay. هاي قبل الآلهة كلهم. And from this rage, this madness of war, the Furies were brought forth. Neither Titan nor god, mortal nor shade, the Furies were bound to no one. For they were the guardians of honor, the enforcers of punishment. Punishment. The bane The of bane traitors. of traitors. Okay. When Zeus came to power, he found he had little to fear from the sisters. The Furies sought retribution only for those whom they deemed guilty. The first of these traitors was Aegaeon the Hecatoncheires. Okay، هذا أول واحد بيلعب بيهم. هذا قبل When the كريتوس. brute pledged a blood oath to Zeus, only to later betray the king of the gods, the Furies were quick to take action. Okay. The sisters relentlessly hunted Aegaeon, and upon capturing the creature, tortured him without mercy. عذبوه. For the Furies believed death was too kind for this oathbreaker. Aegaeon the Hecatoncheires became an example to all. Okay، واحنا راح نكون A special symbol for those who might think to break a blood oath with a god. Think a blood oath. Okay، هذا اول واحد كسر العقد بينه وبين زيوس. حلو حلو. Kratos, the great Spartan general, was finally defeated. هزم. Driven mad, tortured and uncertain of his surroundings, the warrior found himself captured like a fly in the web of the Furies. لا، كريتوس. كريتوس ينهزم؟ Never. Never again. من هذا؟ Never never again. كبت بالأغلال كريتوس. حابسيه وقاعدين يعذبوه الأخوات اللي هم قبل أصلا زيوس وقبل اللي كانوا ظاهرين قبل زيوس. Okay. Hello, Kratos. هلا ومرحبا. تعاي تعال تعال، بس خليني اقول الشغله. تعالي، ما اسوي لك شيء والله، بس اسلم عليك. وينك؟ تعالي. الحشرات. Okay. What's wrong? You seem confused, Kratos. Having trouble remembering our special time together? والله يا أخي. والله يا But then أخي. again, we were rudely interrupted by my sister. Alecto was never one for manners. Okay، سوت خطأ أمرها يمكن. Not to worry. Not to I am worry. quite skilled at teaching respect. هيك، يلا. هسه أنا أعلمك يولي. Dodge. حلو. For what you've taken, I owe you that. كفو. ايوه، تعاني، تعاني. ابلعي، اخرسي اخرسي. Your rage means nothing! ابلع عليك، ابلعي، تعالي. okay، لازم نضرب فريمات يصير عندنا. حلو، Rising of the Damned. okay، بس لازم الحقها على Not be مود. ruined by a mortal! Okay، تنهزمين على يد immortal. You think you are special because Ares chose you. But طبعا. you are nothing. I'm nothing. عشان You are a عنك. worthless mortal! لا والله، انت ال worthless مو اني. نجري ضمن الحشرات. خصوت الموسيقى عالي، شنو السالفة؟ Lord Ares is a fool to want you back. انا اعلمك، بس خل الزمج، انا اعلمك شو اللي. Try as you might! You will never catch me! هسه انا الزمج، هسه انا اعلمك، اصبري لي. تعالي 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 تعالي، والله لا احط رجليك. Okay، ترى انا ما لاعبها نهائيا شباب هذا الجزء. هم اكو اشياء مخفية. تعالي. Die, mortal! Okay، حلو. راح يصير وحش اقوى، مو؟ ايوه، تعال. حلو، صار فضائي هذا حبيبي. Aliens. اندمج وياه. يقول لي هيك شو دائرة. Okay، بيها كومبوات جديدة. تعالوا. ابلع. هاي شنو الحمراء؟ ما اعرف شنو. اقدر الزمه. اخر سنتين. ابلع. سريع. تعالوا. تعال. ابلع. صفيهم على السريع. حلو، دائرة. دائرة طير السيف اللي بيده. شفت شو يسوي؟ ايوه ايوه ايوه، ابلعه سريع. ايوه، ويني؟ والله بيها كومبوات حلوة. اما هي 2013 نزلت. تعال ابلع. ايوه، صفيهم. تعالي تعالي. You will perish in your attempt to be free! انا اعلمك. Okay، حلو. HQ. I am innocent. The gods forsake me. We're all innocent. Shut your hole. He is infected. We're all infected. Okay، يقولون احنا ابرياء، الآلهة ظلمتنا وما ادري شنو. تعال حبي، هسه انا اجلد لك اياهم. تعال. حلوة والله، حلوة. Let's go. Okay، يعني يقول تقوي السيف مالتك. طيب مو مشكلة، بعدين نقوي هسه. خلينا نشوف هاي الحيوانة وين انهزمت. You will see how we treat oath breakers here. أخذت سيف أنا. شنو هذا المكان؟ احنا على ظهره؟ يمكن هذا ال ultimate مالتنا السيف، صح؟ Okay، shift ودائرة يقول لي. طيب هاي block اصد. It is time for you to meet your death. يلا تعالي. ايه، احنا على ظهره هذا خطية اللي حبس زوس. تعال تعال، انزلي لي، تعالي. We will see how you fare against the Hecatoncheires. نجيبه. وينه؟ أعوذ بالله. okay، راح تتحكم بيد العملاق. لا، بروح امك، اصبر. هذا العملاق اللي خالف اوامر زوس وعاقبوه هم. ليش؟ ليش؟ بس اصبر ونتفاهم زين. okay. يا مرحبا. okay، ما اقدر اصد ضرباته. حلو، لازم ادوج. لا، okay، سريع. ابلع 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 ابلع. okay، shift، مربع، سريع، مربع. okay، مربع. ايوه، سوي له علامة حلوة على وجهه. هي. okay، هنا اقتل عشان ما تصيبني. طيب، دلعة دمجت، ابلع. okay، بعدين انت ياهو، انت ياهو، تعال تعال. تعال بروح امك. اصبر اصبر، اختل هنا. يا اخي ذكائي ذكاء. شكو شكو رايد انت. تعال ابلع. كل لازم اقطع ايده. لا ما يحتاج. تعال تعال، ثلث. ايوه، X. مو لك عوش شفتات. تعال شقة. ايه ايوه، السلام عليكم. قال له السلام عليكم. استريح، قال له استريح. خطية هذا اللي عذبوه، سووا منه مدينة. لا هسه اهزمكم حبيبتي، هسه اهزمكم. حلو، اهرب. Let's go. والله حلوة. حلو. لا لا، اهدى اهدى، اتفهم. عجيب. okay، وين اروح؟ بالنص. حلو. دمجت بالنص، عاد دمجت مرة ثانية. سامحونا على ال double فريمات، بس هو لازم يصير. okay، زين، هاي الكلبة وين راحت؟ طيب، وانا لازم ارجع اصعد، تقفز منها على هذا. حلو، let's go. My sisters are too kind to you. والله انتو خواتي جزمكم وامرعكم، بس اصبروا لي. R1، تعال. okay، بعد مدينة جوانة، الاراضي الجوانة. حلو. لا يا الكعبة، هذا اكبر من كرونوس يمكن. Okay، لا يا الكعبة، والله والله كبير هذا العملاق. ايش ورطك ويا زيوس يا العملاق؟ ايش ورطك؟ سوى عقد ويا زيوس. انا مسوي عقد ويا اريس وبعرني. السلام عليكم، شلونكم؟ تعالوا، قاعد ادمجهم. ادري بعد شوية ترسمون شو، فابلع من هسه. هاك واحد رسمني هنا حبيبي. سريع. ابلع ابلع حضنك. جمع الغراض. والله اللعبة حلوة بس لا مال drop فريمات. okay السلسلة لازم اجلدهم ذول، جلدت منهم شوي يعني. مثلث، hold مثلث يقول لي. okay ضربة جديدة. ابلع حبيبي. مفترية. زين التسييف وين؟ شو لحد الآن ما ظهر لي. okay قام يتمشى على كيفه. okay انا دا امشي. حلو. You as my sister. He bears a mark like I have never seen. He is the one! He will free us from the Fury's grasp! He is cursed! Stay away! أنا لعنة؟ أبقى بعيد. okay. أصبر. What? Okay حبيبي. ليش ضايع زين أنت؟ أصبر. هاي الكعبة لازم نبلعهم ذولا ايزيات ان شاء الله يعني. ابلع تريحوا، ابلعوا حبيبي. اللي بعده okay احرر المساجين كل شوية شنو؟ ايوه easy يا اخي easy، انتو ايزيات بابا. شوف لي غير شي. شوف لي شي قوي، شوف لي شي قوي حبيبي. ايزيات انتو. Okay. كافي لحيته ترى. Okay هذا اقوى شوي. ليش؟ ابلعوا ابلع. انت العملاق تعال بطولك. Okay ها اجي هنا ويلا. حلو حلو. هدى مال السجن قلني الغير مكان. هاي شو تسوي؟ هاي شنو هالسيوف شباب؟ هالسيوف ما فهمت شنو سالفتها. هاي شو تسوي؟ حلو هسه لازم اسحب هاي. Okay كان اسلح هاي. لا هاي يمكن راح اقفز بيها على غير مكان. Okay هسه قامت تشتغل. شلونك حبيبي؟ ليش ضايج انت؟ بس نتفاهم زين. Okay هربت، هربت منيهم. تعال بالله. سريع. ايوه. ماكو مو شيء؟ لا بس هيك. ابلعه ابلع، اعطيهم وحده. ايوه اعطيهم وحده. ايوه ايوه. غزهم، ابلعوا. استريحوا. ايوه ايوه. Okay. ابلع ابلع. وبعدها ما ميت هذا. الا خلصت الجنود يلا قتله. Okay هم هيك حاسبيها، اللي يخلصون الجنود يلا يقتله. طيب okay، اللي بعده زين. حلو، اقدر قبل اصعد لو لازم من فوق هاي، من فوق هاي. زين هاي الباب مسدودة، فتحت. حلو لازم سريع. لا عادي تظل واقفة. Okay easy. زين سؤال، التسييف وين؟ Okay اكسرها. لك عاش انت ياهو. انا حر. راح تبلع. ايش حكاك انت؟ لا والله ما بلع. Okay هرب هرب لو مات. راس تعرف انا منو؟ امسكني اخريدك لك، اخريدك القذرة. قر لكي شقة. تعالي تعال، اضرب اهرب اضرب اهرب. ما ادري عندي اهرب دا اتدمج شو يصير بيه. دمج دمج دمج، انت دمج حتى لو ما تدري شو يصير، دمج واسكت. ابلع. ايوه حلو. الزمه امسكه. دارة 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 دارة. اي راح نقص راسه عدل هسه. لا والله هم متدمج وراح يهرب. يمكن راح نقتله هالمرة. تعال لك مركوب كلب، تعال كريتوس عمك. Okay وين هرب هو؟ تعال دمج دمج دمج. ايوه كان انجاز مثل ما شنو. ابلع. Okay هسه الجهة الثانية. يلا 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 يلا. دائرة مو؟ ايوه قدم عليه هذه. ابلع حبيبي. ال finish مالته شلون؟ تعال اهو راح ينزل لي هذولا. نزل. تعال ذكرني ببوسايدن. ايوه ال finish يمكن. تعال ركز. راح يعطينا علامات. دائرة. ايوه دائرة. اجلب لك مربع. السلام عليكم. قال له واو راح ياخذنا يشمرنا بغير مكان. طحنا، مو شمرنا بغير مكان، بس هم رجعت هربت هاي الكلبة. شفتوها بآخر باللقطة هيك طلعت هربت. اعطينا الطاقة. يقول لي تقدر تطور سلاحك قبل شوية. طيب نطوره. حلو. شفتوا شو اسمه، hold مربع وبالجو مربع. حلو. طاني هاي ما ادري شنو، و hold مربع. حلو، وبالجو مربع. okay، في حد قاعد يصارخ جوا. كيف خل اخذ هذه؟ ايوه. okay، اللوحة شلون سووا المدينة على التمثال، على التمثال شنو، على هذا العملاق. الكلاب سووا بي. okay let's go، خلينا نكمل الطريق. فتحنا الباب اللي ورانا. حلو let's go. ها وصلت. Meet your end. قابل نهايتك. ما تخافون ترى كلبي، انتم ما تخافوا. تعالوا. خل امسككم. ابلع ابلع حبة. طيب ها كيف اوقفها؟ حلو. وبعدين ها راح تصير مثل المصعد، راح تصعد لي فوق. جميل. اكو اغراض جوا. okay هاي بالدائرة، من نستخدم الدائرة استخدم هذا السيف اللي ما اخذه من عندهم، اللي اخذه من الارض بالدائرة يستخدمه. حلو. ابلعه. فيها أنظمة شوية مختلفة شباب. سريع. طيب okay ألغي المصعد هنا. هذول اللي قاعد يصارخون ويبكون. okay افتح لنا هذا. لازم سريع اثنيناتهم. okay let's go. نلحق يمكن افتح هذا. Let's go. حلو. بعدها هذه. شنو هذا؟ اني صندوق اكو جوا. اقوله بعدين اقدر اخذه، مو مشكلة. I have little patience left. يلا. Okay نزل الدولة بعدين نصعد. Okay ها راح تظل تصعد ورايا صح؟ Okay اهرب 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 اهرب. يلا شد حيلك كريتوس. هتشوف. اهرب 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 اهرب. ايوه ايوه ايوه. حلو. عن الدم و let's go. Okay بقى شو مسوين بيه؟ الله ياخذكم. بس لان عصا زيوس سووا بيه هيك. Okay دخل لي الباب هيك. لا لا، يمكن زائد 18 يا ولد. Okay، لابسه محبس. ايوه لك عاش. اي كشفها. He is mine. I will take care of this. Okay، واحدة عندها وهم. انا قلت راح كريتوس يسوي، بس كشفها. Okay، جيتكم انت على السريع حبيبي، ما نطول وياكم، تريحوا. Okay، حتدخل بعين. You have caused me pain for the last time, Spartan. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سودت دمية. Okay، لا بروح امك، اصبري. ما اقدر، انا بس اريد اضرب، ما اقدر ادمجه. Okay، حاوطنا من كل مكان. لا يمكن ذني لازم اوقع هنا اول شيء، صح؟ المهم جابت لي جنود. اي لازم ذني ادمجهن. اي هن ذني الوحيدات اللي اقدر اضربهن. دمج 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 دمج. ابلعوا انتو، عوفوني خل ادمج الرجل. يظلون يرسمون ذولا. تعال كريتوس تعال، تعال عندك هنا واحدة. دمج دمجها، دمج دمج دمج، لا توقف. حتى لو يضربوك ذولا دمج دمج. مو هي هاي لازم ادمجها لو انا غلطان؟ يمكن صحيح. ايوه فجرت. هسه الثانية صح؟ لا والله منو قاعد؟ الو اصبر حبيبي، والله اهرب كريتوس. يا مخيف يا ولد، حلو. Welcome هذا كريتوس. مجانين انتو، وحشين. واحد، كل واحد على جهة. ما اقدر ادمج هذا ليش؟ ما عليك شغلة، دمج حتى لو تدمج. تعال تعال، كم مرة اقتله هذا؟ كم مرة اقتلك؟ اجلد. Okay حلو، راح اتحكم بهذا انا صح؟ تعال بلعة مقعوش، بلعة مثلث والله. ايوه مثلث. اوش Okay يلا اشتغله دمجه. ايه بقى. Okay انعكل. حلو تعالي، ايه تعالي جيب لي اياها. عوفنا من ذولا، جيب لي اياها ذيك يا اخي، تولي ذيك، جيب لي هاي. اي جيبها، ما يضرب شيء. اي اضرب اضرب، اي شقها شقها. تعالي. عذبينا مو؟ واي الكعبة الو. تعذبيني مو ولك؟ Focusing only on the task ahead, Kratos struggled to remember the weeks prior to his imprisonment. To the time when he set out to break his bond with Ares, the god of war. The god of war. Okay. Your mind is troubled. عقلك Your محاصر. skills are still without equal. حلو. Do you have business with me? I do. But this is not the manner to discuss it. I see no other way. You have no reason to trust me, Spartan. I only ask that you try. كلها أوهام. كلها Your أوهام. thoughts are not your own, but I can help you. أنت منو؟ أنت تقدر تساعدني. I believe these belong to you. أنت هذا يعود إليك شنو؟ أوكي. Use these items to still your mind, Kratos. Do not let illusion deceive you. حلو، الأوهام لا تخليها تخربطك، واستخدم ذني الايتمات حتى تلقى طريقك أو تلاقي طريقك. جميل. Have the visions ceased? I see only you. أراك فقط أنت. Good. You will need this skill for the path ahead. طيب. And what path is that? The path of freedom, Kratos. أوكي، طريق الحرية. Freedom. Yes, freedom. Freedom from the Furies who relentlessly hunt you in the name of Ares. And ultimately, freedom from your bond to the god of war himself. أوكي. Break an oath with a god. Of all the minds in question, mine is not the one to worry about. هم أكو أوهام. You waver from sound mind to illusion in the beat of a heart. Is that any life for a great warrior? The Furies are near. They cannot know I speak with you. I will draw them away. Hello. The truth waits for you in Delphi, Kratos. Seek the Oracle. حلو. طبعا احداث هذا الجزء قبل الجزء الاول هي تعتبر بدايه القصه God of War. هنا قاعد يحاول كريتوس انه يلغي العقد اللي سواه ويا اريس، فلذلك آلهة اولمبس تحاول تعاقبه لان يحاول ينقذ بهذا العقد اللي سواه مع اريس. ممكن نكتشف شغلات بعد جديده بالحلقات الجايه. انا وصلنا لنهايه الحلقه، ولا تنسون من اللايك والاشتراك اذا ما كنتم مشتركوا، بس واكتبوا لنا رايكم بالتعليقات. سلام.